نعمل بقى طاجن البطاطا. هنجيب كيلو بطاطا ونقشره حلو قوي ونغسله ونحط معلقه قرفه. معلقه القرفه دي بقى تخلي الطعم في حته تاني. بعد كده هنجيب شويه سكر كده نحطهم هنا كده كده، كوبايه ميه بس، كوبايه كده بس، ونغطيها بقى لحد ما تستوي. بعد كده هتجيبي كوبايتين حليب وهتجيبي معلقتين نشا هتدوبيهم كده، تقلبي كده على البارد هتحطيهم على اللبن. ماشي. هتجيبي كيس فانيليا كده، هتجيبي معلقتين قشطه تحطهم كده برضو تقلبي. هتجيبي معلقه جوز ناعم، معلقه كبيره كده، ما بيحبش الجوز مش مشكله عادي، تقلبي. نجيبي شويه سكر على حسب بقى ايه السكر اللي انت عايزاه وتقلبي. تقعدي تقلبي بقى لحد ما يبقى ايه مهلبيه. من المهلبيه ايه جهزت اهي، شفتي قلت اهي. ماشي كده جاهزه. شوفي بقى البطاطا استوت اهي ما شاء الله. ماشي استوت اهي. شوف بقى الريحه بقى وريحه القرفه فظيعه. نجيب بقى الطاجن بتاعنا كده نحط فيه معلقه سمنه ونعمله كده. ماشي. الزقنن ده برضو نعمله كده، الزقنن ده بتاع حمزه. ماشي. بعدين نجيب البطاطا بسم الله. بعد كده نجيب بقى البطاطا نحطها هنا كده. شوف مستويه ازاي. نسيب شويه كده، شويه الصوص بقى بالقرفه كده حلوه قوي. نسيبها كده نقعد نعمل كده. بعد ما هرسناها بقى وسويناها كده في الطواجن بتاعت حمزه اهو، حمزه اللزوز اهو. بعدين نجيب بقى المهلبيه اللي احنا عملناها، هنعمل بقى ايه طبقه كده عليها اهي ما شاء الله تبارك الله. نحط برضو التانية اهي كده. ماشي. نحط بقى عليها معلقه سمنه، نحط بقى ايه معلقه سمنه كده كده كده. ماشي. ندخلها في قلب الفرن بتاعت حموزه كمان حته سمنه كده صغنونه عشان ما ياكلش دهون كتير اهي. بس كده تدخل في قلب الفرن. يا حموزه انت هتاكلهم قبل ما اصورهم يا حموز، تعمل ورهم اول للمتابعين بتوعك. بص يا حموزه بقى، بص الجمال بقى. بص البطاطا بقى القمر اللي بالقرفه دي. دي بتاعتنا ودي بتاعتك، بس انا هدوقها من بتاعتك انت. ماشي. حلو قوي صح يا دودو؟ صح. انت قرفان برضو؟ ماشي. كل مرة قرفان عشان كده حبوش. ماشي ده جميل قوي. بص لا بص الحلاوه، جربوها بقى. بص قرفان برضه. ليه حمزه؟